هذيك هي. ضربني بواحدة. واش كاين هنا؟ واش كاين اكثر؟ حط 154. فهمتوا le principe؟ Donc c'est quoi؟ Voilà. خويا خليوني يستاهل. اللي يحب يساند بن صالح يرميها انا normal، celui qui est contre يرميها، من بعد الصندوق هو اللي يفصل. حنا اليوم نفوتيو ماشي le 4 juillet، ما نستناوش le 4 juillet. OK d'accord، عطينا ورقه. روح من هي خالي، روح من هي. معليش عطينا ورقه. خليه، il faut s'organiser حبابنا. Exact. Il faut s'organiser, faut. سي كنت عندي مشي هنا. يا ناس يا ناس يا ناس، كما كان الاخ، كما كان يقول الاخ، اسمع. الصندوق هو اللي يفصل. حنا نفوتيو اليوم، اسمح لي، حنا نفوتيو اليوم.